ثم حوايج تتحل باجراءات واضحة وحاسمه. احنا مش متفقين مع كل شيء في الحكومه. عندك مثلا بسيط، شنو يمنعنا نمشيو نسكروا السياق في صفاقس كيما عند الناس؟ على خاطر 320 خدام. شنو يمنع؟ ايه هذا سؤال. احنا قاعدين في الحكومة الكل ندافعوا على هذا. يا ودي برا سكر السياق اللي وعدت الناس، وهذه قاعدة تقتل في العالم. انا بنفسي نعرف الحكاية هذه، انا كبرت في تقتل في الناس. انا تو مشاكل ساعات في التنفس وكذا جاتني من الحكاية هذيك. يعني انت قال تقتل في الناس. يمكن تعمل فيه. ثم القضايا الاخرى تاع حكاية توا محالة ثم عمل الاحتكار وغيره. شنو يمنع اليوم الحكومة انها تاخذ قرار في السياق، انها تاخذ قرار في قفصه؟ انت ايش مازلت تعمل في الحكومة؟ السؤال هيك الحكومة دي تطلب باش تعمل. الحكومة مشكلة من 6 مكونات، ماهيش حكومة قائمة على اغلبية واحدة. هاك علاش يلزم نعطيو اغلبية واحدة ونبدلوا نظام. ايش قاعد تعمل انت؟ كي مش غير قادر على عمل، ايش قاعد تعمل؟ هاي ta gueule ta gueule ta gueule ta gueule ta gueule bouc يا ابو مقص، سكر فمك. ta gueule ta gueule bouc لا. أسأل الحب على من هذا روح الله والروح القدس، أكسي للمظفر الثاني من منفاه الباريسي المؤقت، يحييكم ويشد على يديكم كالعادة. تتفكر وقت اللي وصفت الباجي قاد سبسي بال pyromane pompier؟ تلقاه يخدم في الرجال المطافي، يخدم pompier، يمشي يشعل حريقة في غابه ويجي مع الرجال المطافي يطفي معاه ويرقد في الليل ويستحلى. مرض un pyromane pompier، يشعل حريقة ويجي يطفي مع المطفين. ما موجود المرض هذا. وصفت به الباجي كيما وصفت مثلا نعرفش هكا الخامجه نتاع اللي تعمل sadomaso كريمامان ببلدي، كي نهار اللي قلت لها صامت المومس نهار، قالت نهار مشو مع المومسات. محسن مرزوق مش هو اللي قال تحالفنا مع النهضة خيار استراتيجي في برنامج الورتاني، في نفس القناة اللي تعدى فيها هو توا، نفس القناة. قال بفمه وزالت مسجلة، قال تحالفنا مع النهضة خيار استراتيجي. كاش معناتها خيار استراتيجي؟ يعني الهدف الأرقى، الأسمى، ال terminus، ترمت بوليس، terminus. قال هو اليوم، قال يحكي على اولاد الكرذونه المكرذنين اللي مالي الجراوه الكلاب اللي حطوهم في الكرافن. قال نحن حطينا هذايا الطبيب وما هو ولد الصحة وكل شيء، و c'est une sommité، وهي والاخرى العاهره كريولا تتبندر له وتشعل في البخور والجاوي، وهو هكا استقال وقام بواجبه واستقال. علاش استقال؟ على خاطر فما موتى ملاك الله يرحمهم. باهي انت تو سمعتوه قال السياب تقتل في الناس، علاش ما سكروهاش؟ مش قال السياب تقتل في الناس، على ما سكروهاش؟ على ما استقلتش انت؟ تو على ما تستقيل الجملة الوزراء نتاعك ولا يستقيلوا ومن نهار الاول ما تدخلش. Il se contredit dans la même émission. يدير وزير الصحة نتاعي هو ما عمل حتى شيء خطيه. اما ونسى باش يقول il a cautionné un gouvernement criminel. Parce que quand tu t'assieds avec les criminels, tu les cautionnes. يقولوا ها والله بالمجد هاو قاع قاعدين مع سي جلال بريك، اما يكونوا كان شرفه. On cautionne pas un gouvernement de criminels. قال والله الوزير متاعنا نحن متاع مشروع تونس استقال وعلى الاقل هاوك ظاهر روحه ولا يشكر فيه. درجين هو يشكر في وزير ويشكر في روحه. نسينا الموتى، نسينا الموتى، ولنا نبكيو على الوزير نتاعو كيفاش مسكين عنده شهرين كي جاو ما نجم يعمل حد شيء، هو ambitieux ولا غالب، ولكن هو رجل دولة وضحينا به وقدمناه، قدموه قربان. كي هي حكومة جرام، حكومة خراب وطني، حكومة الافلاس، هو بيدو قاعد يقول فيه راهو اشم قاعدك معاهم. انت فمك قاعدة تقول الحكومة هذه وكل ما نحن نطلبوا حاجة باهيه للبلاد هي ما تحبش تطبقها، يعني علاش قاعد جاي انت؟ تو انت مخو مراة تجي تقول لك بتجيبي بوسه، تقول لك ما نبوسش، ما تهتي يدك، ما تعطيكش يدها، ما تخليني امس بهيجه، ما تخليكش تمسي بهيجه، ما خليني ابوس ايدك، ما تخليش. بتيجي نتغدى ما تغداش، بتيجي نتفسح ما تفسحش، ما نيجي ننام شوية ما تنامش. انت معرس بربها ليه؟ انت معرس بربها ليه؟ انت توا يا محسن مرزوق اخرى، يا كلب يا ابو مقص، يا جعر، يا فقير، يا اللي اصلك فقير، مش امك حارزه، مش حارزه، امك فقيرة اكو ولا انت عشت في الفقر ولا موك يتيم ولا اكو ولا مجهول الاب ربما، مجهول الاب ربما، انت موك عشت فقير ولا دين والديك عشت فقير، توا وليت كرزه بلت على زبوبنا، تبول على الشعب، تكذب علينا عيناني. تو سامحني، شكون ركب راشد الغنوشي على الشعب التونسي؟ مش انت. لو سامحني تو انا كي الربابه كل يوم في نفس القهوة هو نفس السيد، انا نعرف بابا محترم، السيد اللي بحذاه شكون؟ محترم؟ انا نفهم حاجة كي بابا يروح للدار يقول لي السيد هذاك ما تسلمش عليه، راهو فاسد ولد حرام وكلب ومجرم وسارق وقتال ارواح. انا اش نفهم؟ نفهم انه بابا مجرم وسقط وقتال ارواح. يا حشا بابا، يا ولد الهجاله، اي ولد الهجاله، ولد الفقيرة، ولد الحارزه نتاع الحمام، تقعد فقير قعر خامج. الفقير ديما يخون، التقي اللي عطيته مديت له يدك يقدم يعاود يقلع عليك يدك. اليوم يا خامج، يا محسن مرزوق خرا وكله عبير بوسي والناس الكل توا في صورة l'autorité de l'État و l'autorité و l'État souverain و un bras de fer وصحت كلامي انا الثقافية. بعد ما خربتوها، بعد ما شعلتوا الحريقه في البلاد وتباعت الكلها وما بقانا نملك حتى شيء، حتى الريح. تو سامحني يا محسن مرزوق خرا، يا قعر، يا فقير، يلي شعرك كان راسك كله كان بالحب من الوسخ نتاع دين امك. انت ماكش قاعد تقول ان هذا خربت البلاد والخراب والدولة والدمار وكلامي كله دمار ودمار الدولة ودمار كل شيء تحكي بلا. اخي انت ماكش معاها في الحكومة. اخي انت وقت الاول ما انت والباجي وولده ما زلتوا باللسان تتباوسوا. وقت تتباوس انت والباجي وولده حافظ باللسان، ما زلت تتباوس باللسان مع الكرز اللي قبلوك معاهم في السرايا، الكرز اللي عندهم الفلوس. وقت يا محسن مرزوق يا فقير، يا اللي اصلك فقير، يا اللي امك تجازه. انت وقت اللي قبلوك ولاد القحبه هذوما اللي يحكموا في تونس من عام 55 قبلوك وتشرفت انت وانت والقعار اللي كيفك كيما شكري بالعيد دخل في اللعب وكله، ما فرحتوا برواحكم لا باه. انت اش قلت نهار اول ما انقلب الباجي على برنامجه الانتخابي واللي انت كنت المدير نتاع jamais نتحالف مع النهضة ونلتقيا فبعصبه الله بإذن الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. مش انتم وعدتونا قلتوا راول ما نحكموا رانا باش نطردوا النهضة من الحكم ورانا باش نجيبوا شكون يقتل شكري بالعيد، لا ولا ما تحالف معاهم خيار استراتيجي. وتوا قال خاطر انا مش معاهم تو في الحكومة اللي انا معناتها راني مسخ كيفهم. Non, tu leur donnes du crédit, connard. Normalement, c'est une démission collective du gouvernement نتاع الاعضاء نتاعك، كل من الاعضاء التناسلية نتاعك الخنيثه نتاع المخنثين نتاع كعبه الكاكاويه يخرجوا من شعب تونس. انا راني شو مش قاعد نذبح، انا راني قاعد شادد جوز القرون نتاع العاصي باش الغنوشي يذبح، اما خدتيني انا هوكا انا معبي بلاصة في strapontin في الحكومة. باهي قبيلة انت قلت الترويكا، ما كلمتين الترويكا ولا باهي، علاش ما نجمش تقول راهو اكثر؟ يعني كيف قال اكثر هاك معقول كانوا هما اربعة راهم quartet، وكانوا خمسة راهم quintet، وكان ستة شي يجيو قته بعد قته. Après coup الفرنساوي يقول لك c'est facile après coup، وانت تجيب الحل يقول لك non c'est facile après coup. بعد ما شفنا النتيجة تولي انت تولي تتوري في روحك اللي انت تعرف. يقول لك après coup c'est facile، بعد ما وقعت الراس، بعد ما وقع الفاس على الراس c'est facile de dire هاو راس جلال بريك تحل في اثنين. انا نقول لك يا جلال بريك ورد بالك، راهو فما فاس جايك على رب راسك لا محالة، كيما البيت المعمور والكعبة. مش المسلمين يقولوا فما الكعبة وفوق exactement البيت المعمور، الى يتيح على الكعبة وين الاشهاد الكبار يقعدوا يسكنوا، يتيح على الكعبة هكاك. كيفاش باش تبرر نهار اخر للشعب التونسي انك تحب تقاضي النهضة قدام القضاء وانت جالس معها في نفس مجلس الوزراء؟ تصوروا مثلا، تصوروا جلال بريك قاعد في مجلس وزراء والخوانجيه بحذاه وبالخمار وباللحيه. انا déjà تو جاتني الردة، وبشرف زهره امي جاتني الردة. تصورت انا رئيس تونس هكايا وقاعدين حذاه الخوانجيه، يميمت يميمت، لا مش ناكلهم، نفور القصر، je le fais dynamiter باللي فيه، جيبوا لي الخوانجيه. انت قاعد معاهم في نفس الحكومة، انت قاعد مع اللي قتلوا شكري بالعيد اللي انت كنت رفيق وكنت مع تشاركوا في القيادة في الجامعة وغير الجامعة، انت كنت رفيقه في السرية وفقراء مع بعضكم والتضامن بين الفقراء وكذا. خنتوا، نسيتوا شكري بالعيد، لا ولا نسيتوا، و en plus تحكم مع اللي قتلوه وتتهم فيهم دولة زك امك الموازية يا ولد المنتنة، يا ولد الفقيرة، يا ولد الهجالة. ما ديما الفقير ساقط بشرفي. فرح هو محسن مرزوق، فرح كي تو عنده وزرته. محسن مرزوق يقول ريت يا امي، ريت تو انت كنت حارزه وحمام وكل شيء وضربك الريماتيزم وكل شيء وتكلت علينا، هاني تو يا اما راني نقعد مع الكرز ونحكم في البلاد، والوزير نتاعي انا نظيف، وزير الصحة هوك على الاقل هو استقال. اما شبيها الحكومة ما تحبش تسكر السياب اللي تقتل في الناس؟ عندك وزير يستقيل على خاطر بابيات والصفاقسيه اللي تقول انت منهم وانت ماكش منهم، والصفاقسيه خلي يموتوا بالسم، على ما تستقيلش وتقول هذه الدولة تعمل في جريمة industrielle، تعمل في جريمة à l'état industriel، تقتل في الناس بالجملة، ترحي في الناس رحي، قاعد معاهم الواء. انت شادد juste القرون نتاع البقرة نتاع تونس باش يركوها اللي يسواو ما يسواوش الالمان والطليان. مش حكومة دين والديك يا محسن مرزوق خراء هي اللي موقعه على عقد بيعان الريح والشمس نتاع تونس، طاقة بلوشي نظيفة ابدية متجددة الى الابد. علاش تبيعوا؟ علاش تبيعوا في ريحنا ومازلت قاعد؟ فرج بن محسن بن عبد الله عام 1980 شد جلال بريك وناكو من ترمته وتعدى في المحكمة وتقاضى، وتشوفني انا تو مصور انا وياه الليلة، انا وياك معلقين بعضنا هكا ونتصور انا وياك. ايش تقول على جلال بريك؟ تقولوا عليه نظيف، خاطركم انتوما مبنى، خاطر انتوما ماكمش رجال تعملوها انتوما. انا واحد بحكم مع النهضة نهار لحظة خمم بركة اجا بشرف، انا واحد يبدا قاعد بحذايا ويجيني télépathie ومتاكد انه هو خمم في اللحظة هذيك انه يتحالف مع النهضة، نقتله وبشرف امي، وبشرف امي. تدخلش معايا في حزب ولا في سرية تعرف سري ومن بعد مخك يقول لك نتحالفوا مع النهضة. انت كيفك اللي استفعلوا فيه عام 80 نفس الشخص عام 90 و 2019 نلقاوك متصور انت وياه وهو ماخو بنتك، هاي وانت تصور معاه وهو وانت عطية بنتك، alors هو عام 80 دخلوا فيك. C'est la même image راه tu partages ou tu chies dans ton froc. يا تونسي يا كلب اللي تتفرج في روح الله، عطاك الزهر وتشرفت وشفت وجهي يتكلموا direct، كأنك شفت حنا بعل ولا رب هتلر ولا je sais pas ولا ستالين ولا رب حاجة تخرج ربك من التاريخ. شوف في ربها لما مثل لي بهتلر الطحان اللي ماهوش راجل، واحد حمار ستوكو. كانك تشوف في اكسليوس اكسيل ولا دهية ولا رابيو جورتن ولا ماسنسن ولا شيشانك، تبعوا لي في الكلاب يدوروها لكم دف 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 دف، يضيعوكم ما عادش تفهموا حتى شيء، ينسيوكم في اللي فات. هذوما اليوم، هذم اليوم اللي تسبوا في الهلاك الشامل والدمار الشامل والعام والعمومي، كلهم يجيبوا في الحلول ويستعملوا في لغة جلال بريك، ويحاولوا يستعملوا الجيش متاع جلال بريك ويقلدوا فيا. Et ça passe. كيما حشيتها لي هذاك سعاد كبو، elle répète textuellement mes mots، تطلع ربي. كيف هكا صافي سعيد خرا الرب، كلهم من ربي. اما فضحتهم وعريتهم الكل، هذاك علاش كثر علي الضرب. لين des fois je deviens paranoïaque tellement que ça me ta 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 ta. أنا لأن أنا هو كشاف، أنا هو كشاف الكلاسن، أنا ناشر الكلاسن. فما واحد spécialité نتاعو ينشر الكتب، أنا ما ننشرش الكتب، أنا ننشر l'ADN نتاع الدين أمك، أنا ننشر لك l'ADN نتاع الدين والديك. أنا ما عندي حتى، شوف، moi je n'ai pas de linge sale. نحن كجلال بريك ما عندناش linge sale، ما عندناش حوايج موسخه. نحن تاريخنا tellement ما عنديش، j'ai pas de linge sale à cacher. اخي فما واحد في العالم يخرج فيديو نتاع وزير الداخلية اللي هو en fonction، يخدم يمارس في مهامه حاليا، وتهبط عليه فيديو وهو يترزوله في دلنده نتاعو، لا في بهيجته، يترزوله في رونديلته، وزير داخلية وراه حزب قد ربي. اي انا je l'ai fait، هبطت الفيديو نتاع علي العريض اللي تعرفوها الكل. Pourquoi؟ Parce que je n'ai peur de rien, puisque je me reproche rien. Et jamais je me reprocherai quelque chose. Autant me faire enculer. رجل الدولة قال على روحه شواف، هوك يعاود لي في كلامي، الرام ورا الحجب يعاودوا لي في كلامي، قال لك لازم يكون الرجل الدولة لازم يكون شواف وما يخافش وديما ترعش، يعاود لي في كلامي. شوف يا محسن مرزوق، نتحداك يا محسن مرزوق، كان تجيب لي شاهد ويحلف ويمين وصادق اللي انت كنت تخرج معنا في المظاهرات. محسن مرزوق عمره ما خرج في مظاهره، عمره ما خرج في مظاهره فيها بوليسيه وبوب وحجر وكراد، وقال له توا وينكم انتم في اعتصام الرحيل وقت الناس قاعدة تموت، وين انت وينك وقت عماد بن علي وعماد بورقيبة؟ Jamais محسن مرزوق خرج في مظاهره، لا ولا خسرنا في انتخابات نتاع troisième cycle غير بوعامر العريض، si mes souvenirs sont bons sur le nom، بال troisième cycle هو خسرنا، غلبونا بصوت واحد. علاش غلبونا بصوت واحد؟ على خاطر سي محسن مرزوق ما جاش صوت على روحه، كان بايت مع الطفلة. هو كيف وكيل الاخوانجيه يموت كان على نص اللوطاني، صح محسن مرزوق لا خرج في مظاهره باش خسرنا انتخابات. احبط عزيمة الشبيبة، ترى كذب هذايا محسن مرزوق. انا نوقف السياسة. محسن مرزوق انت مش نهار في ال troisième cycle ما مشيش تصوت على روحك اللي انت مرشح، رقدت معمل على الشبيبة على الطحانه باش نوصلوك، ناقصنا صوت طلع صوتك انت، غلبونا الاخوانجيه خاطر انت بايت ببنيه première année، تلقاها قلت لي عمرك قلت لي فرخة صغيرة certainement تلقاها première année ويحب على فطيمه، هو واحد جريح كيما مسخ في لحمه، محسن مرزوق كان مسخ في لحمه زك امه. عيبه مش عيب عليه، خاطر تستاهل، خاطر الفقراء نفضح فيكم يا فقراء. انا بابا فقير، اما طلع راجل دير mais c'est rare، c'est très rare. هاني نشوف البوب البوليسير يضربوا فيكم، ما فقراء ولا هم اللي يضربوا فيكم في المراكز. شكون يضرب فيكم في المراكز؟ مش البوليسيه الفقراء. شكون يحمي في الركب نتاع الغنوشي؟ مش البوليسيه الفقراء. شكون يحمي في مصالح الاستعمار في تونس؟ مش البوليسيه الفقراء. ومحسن مرزوق خراء. يفتل في ظهر الكرز وفرحان هو قبلوه معاه في الحمام. يامي يامي راني البارح حكيت ظهر حافظ قايد سبسي. يا محسن مرزوق، مش انت وعدتنا قلت اول ما تحكموا تطردوا النهضة من البلاد وتجيبوا راس اللي قص راس شكري بالعيد؟ يا اخي نلقاكم تعملوا في بيبا، نلقاك تعمل في بيبا يا محسن مرزوق، تشيش الاخوان جي وتوا اللي تسيب فيهم كما كل عام كنت فيه، وتو جاي يقول لي يا جلال يا ميبون. إيه. وكان تنقورتي تشهد عليك. الا ما تعاود تهز ساقيك يا ولد القحبه. ملاعب زبي حد، انا رب المقله، انا مولا البلاد، انا مولا الدار، ولو نحي سروالي ونبولك على وجهك في داري عندي الحق. اخرج نيك امك من دارنا يا قعر. انا نقبل قعر يا اخو اختي عندها الحق تاخذه، اما تهز زكها هي وياه مع شوفوا دير ربها. كي موت امك وابوك يعطيوك بايت، نعطوك بايت دير ربك. وانتم جماعة قرقر، مانيش عاملكم قرقر الليلة كي تنيكم.